مين معي بحلقة اليوم؟ معي أبو مالك التلي بفقرة قبل وبعد. مين منكم بيتذكر شو صرح أبو مالك من فترة؟ خلونا نتذكر سوا. قال: أنا أبو مالك التلي، أنا موجود في جرود عرسال أو في الجرود، لن أخرج من الجرود إلا منتصرا. خلونا نشوف هلا من بعد الهزيمة المدوية للنصرة بجرود عرسال شو كان تصريح أبو مالك. هاي، كيفكن؟ أنا بدي أعتذر من كل ال fans تبعي ببلاد الشام والعالم العربي، وبدي أقول للنصرة friends إنه عن جد I'm sorry، ما قدرت أصمد مثل ما لازم، وإنه تبهدلنا بالجرود، ومن بكرة رح شيل دقني وشيل كل الشعر اللي علي وبلش شغل جديد على الأرجح صوب تركيا، لأنه من بعد القرطة اللي انقرطناها بلبنان أنا تعودت على جو القراطة. يلا تشاو. برافو أبو مالك. مين معي بالحلقة الجاية؟ انطروني. مين معي؟ مين معي؟ مع نبيل عساف.